بن عوس بن بوز بن قموال بن أبي بن عوام بن ناشد بن حذاء بن بلداس بن يضلاف بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخي بن عافي بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن عيذي بن زيشان بن عيسر بن أخناد بن إيهام بن مقصر بن ناحذ بن زارب بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن أرفقشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشال بن إدريس بن يرد بن ملهلعيل بن قينان بن آنوش بن الشيس وبن آدم عليه الصلاة والسلام.